بسم الله الرحمن الرحيم. التمثيل البياني لحاصل الضرب الديكارتي. إذا كانت س هي المجموعة اللي من عنصرين صفر وواحد، ص المجموعة من 3 عناصر واحد واتنين وتلاتة، اوجد س في ص وبعد كده مثله بمخطط سهمي. طب أولا نجيب س في ص، يبقى نكتب السين الأول اللي هي صفر وواحد في المجموعة ص اللي هي واحد واتنين وتلاتة. نضرب بقى، يبقى ناخد اول عنصر من س اللي هو اول، يبقى كأنه اول مسقط يعني بالنسبة لي. صفر هضربها في واحد وهضربها في اتنين وهضربها في تلاتة، يعني هيبقى مسقط اول في كل الازواج المرتبة اللي هكتبها. يبقى صفر وواحد، صفر واتنين، صفر وتلاتة. بعدين الواحد، واحد في واحد، واحد في اتنين، واحد في تلاتة، يبقى واحد وواحد، واحد واتنين، واحد وتلاتة. كده خلصنا. نقفل بقى الايه، القوس بتاع المجموعة. عايزين بقى نمثل الكلام ده. طلع عندي 6 أزواج مرتبة. طب الأول هنمثل السين والصاد. نعمل ايه؟ نعمل عمودين بالشكل اللي قدامي دوت، س وصاد. طبعا السين الأول على اليمين والصاد بعد كده على الشمال. ده اسمه المخطط السهمي، لأن هنشوف دلوقتي إن أنا هعمل أسهم، هوصل بأسهم. هكتب السين عبارة عن ايه؟ عبارة عن عنصرين صفر واحد، حطيت فيها صفر واحد، والصاد 3 عناصر كتبت فيها واحد واتنين وتلاتة. أول زوج مرتب صفر وواحد، يبقى هنوصل من صفر لواحد بسهم من الصفر رايح للواحد. تاني زوج مرتب صفر واتنين، يبقى من الصفر رايح للاتنين، يبقى هنعمل سهم من صفر رايح للاتنين، اتجاهه ناحية الاتنين. تالت حاجة من صفر لتلاتة، يبقى برضو سهم من الصفر رايح على التلاتة. رابع زوج مرتب واحد وواحد، يبقى خارج من الواحد رايح للواحد، من الواحد اللي في السين رايح لواحد صاد. واحد لاتنين، يبقى من واحد س رايح لواحد للاتنين في الايه، في الصاد. اخر حاجة من واحد لتلاتة، من واحد في السين لتلاتة في الصاد. بس كده، هو ده المخطط السهمي. طب المخطط البياني بقى، عايزني امثل برضو نفس الازواج المرتبة اللي طلعت عندي نفس حاصل الضرب دوت على مخطط بياني، زي ما كنا بنعمل زمان، س بالعرض والصاد بالطول. بس هنرسم السين على انها ايه، زي مستطيل كده، والصاد نفس الكلام. ونكتب جوه السين عبارة عن عنصرين صفر وواحد، يبقى هحط جوه السين العنصرين صفر والواحد بالترتيب من اليمين للشمال، من الصغير للكبير. والصاد فيها واحد اتنين تلاتة، يبقى اكتب واحد اتنين تلاتة. ده اسمه المخطط البياني. من عند الصفر ومن عند الواحد هبتدي بقى اعمل ايه، بالطول كده خطين، عشان بس التقاطعات دي هي اللي هتطلع فيها النقط. دي كأنها الخطوط دي بتاعت ايه، بتاعت الكراسة الرسم البياني اللي بتبقى معانا. انا بس رسمها عشان كأنها دي كراسة الرسم البياني يعني. وبرضو من الواحد والاتنين والتلاتة 3 خطوط بالعرض كده، بحيث ان التقاطعات اللي طلعت عندي دي هي دي النقط. اول نقطة صفر وواحد، يبقى صفر في السين وواحد في الصاد، يبقى يمين صفر وطبعا فوق واحد، ونكتب الزوج المرتب صفر وواحد. بعدين صفر واتنين، تاني نقطة صفر في السين واتنين صاد. تالت نقطة صفر سين وتلاتة صاد. رابع نقطة واحد سين وواحد صاد. خامس نقطة واحد سين واتنين صاد. واخر حاجة، اخر نقطة واحد في السين وتلاتة في صاد. يبقى اخر زوج مرتب واحد وتلاتة. هو ده المخطط البياني. يبقى انا عندي نوعين يعني من المخططات، مخطط سهمي ومخطط بياني. مسألة تانية برضو بيقول لي مثل بمخطط سهمي، بس مديني سين بس مش مديني صاد. سين عبارة عن 3 عناصر، اتنين وتلاتة وخمسة، مجموعة من 3 عناصر. اوجد س في س اللي هي كأنها س اتنين يعني. طيب يبقى انا هكتب س في س عبارة عن ايه، المجموعة اتنين وتلاتة وخمسة في المجموعة اتنين وتلاتة وخمسة، ما هي نفس المجموعة. اول حاجة اول عنصر في المجموعة اللي هو الاتنين، هضربه في السين كلها في اتنين وتلاتة وخمسة، يبقى اتنين واتنين، اتنين وتلاتة، اتنين وخمسة. تاني عنصر اللي هو التلاتة، هضربه برضو في س كلها في ال3 عناصر، يبقى تلاتة واتنين، تلاتة وتلاتة، تلاتة وخمسة. آخر عنصر اللي هو الخمسة، هضربه برضو في المجموعة كلها، يبقى خمسة في اتنين اللي هي خمسة واتنين، خمسة في تلاتة اللي هي خمسة وتلاتة، خمسة في خمسة اللي هي خمسة وخمسة. وطبعا نقفل القوس بتاع المجموعة. المخطط السهمي بقى في الحالة دي، المخطط السهمي مش هعمل بقى مستطيلين زي ما كنت بعمل قبل كده.
ليه؟ لان هوصل من س لس، ما هو هنا 3 عناصر وهنا نفس ال3 عناصر، يبقى هعمل ايه؟ هحط ال3 عناصر بس كانهم نقط. 3 عناصر بتوع س هما 2 و3 و5، لان انا بضرب س في س، بضرب المجموعه في نفسها، فمش هعمل ال2 و3 و5 في مستطيل و2 و3 في 5 في مستطيل تاني واوصل بقى اسهم، لا، هي س واحده. يبقى هعمل ايه؟ 3 نقط واكتب عليهم 2 و3 و5. اول زوج مرتب عندي 2 و2، يبقى كأن من الاتنين رايحه للاتنين لنفسها، يبقى دايره حوالين نفسها. يبقى بنمثل س في س ازاي؟ بالشكل ده، مش بمستطيل واكتب فيه العناصر، لا، 3 عناصر على طول بحطهم كأنهم 3 نقط. 2 و2 اول زوج مرتب يبقى دايره حوالين الاتنين. تاني زوج مرتب 2 و3، يعني من الاتنين رايحه للتلاتة، يبقى اهو سهم من الاتنين رايح للتلاتة. تالت حاجة من الاتنين رايح للخمسة، يبقى سهم من الاتنين للخمسة بالشكل ده. رابع حاجة 3 و2، يبقى خارج من التلاتة رايح للاتنين بالشكل ده، عكس اللي فات يعني، يبقى من التلاتة رايح للاتنين. خامس واحد من 3 ل3، يعني ايه؟ لفت حوالين نفسها، يبقى هعمل بس دايرة حوالين العنصر 3، حوالين الدايرة بتاعت التلاتة. سادس حاجة من 3 ل5، يبقى سهم رايح من التلاتة للخمسة. سابع واحد 5 و2، يبقى سهم خارج من الخمسة رايح للاتنين. رقم 8 من 5 ل3، الزوج المرتب 5 و3، يعني من الخمسة رايح لإيه؟ للتلاتة، ده اتجاه السهم. آخر حاجة طبعا 5 و5، يعني كأن الخمسة هعمل حواليها دايرة كده، كأن خارج من الخمسة ورايح للخمسة نفسها. حاصل الضرب الديكارتي بقى ط في ط، نفس الحاجات اللي كنا بناخدها بقى زمان، نراجع كده كأننا بنراجع على الايه، على القديم. كنا بنرسم ازاي الخط البياني بالشكل ده، السين في اليمين والصاد فوق، طبعا لانها ط في ط فتبقى س وصاد بس، مفيش س سالبة ولا الصاد السالبة، يبقى س وصاد بس. عايزين نمثل بقى النقطة 2 و3، يبقى ادي خط الاعداد 0 1 2 3، وبرضو الصاد 0 1 2 3، 2 س و3 صاد ونحط النقطة. تاني حاجة حاصل الضرب الديكارتي اللي هو صاد في صاد. صاد يعني ايه؟ يعني الأعداد الصحيحة. يبقى ظهر لنا بقى الموجب والسالب بالشكل اللي قدامي ده. ادي محور السينات عبارة عن س وس شرطة، ومحور الصادات عبارة عن صاد وصاد شرطة، وبكتب برضو 0 1 2 3، والناحية التانية -1 -2 -3، وهكذا في الصاد برضو. النقطة -2 س 1 صاد، يبقى همشي -2 في السين شمال، وهطلع فوق 1، يبقى -2 و1. طيب نون في نون اللي هي الأعداد النسبية، يعني هيظهر عندي هنا كسور. طيب نفس الشكل خلاص، هو الشكل المختلف بس اللي هو ط في ط، بعد كده سواء بقى نون في نون، سواء صاد في صاد، سواء ح في ح، هيبقى بنفس الشكل اللي فات اللي هو س وس شرطة صاد صاد شرطة. 1 س، يبقى همشي 1 في السين، وهطلع تلتين. تلتين ده أقل من الواحد، يبقى أقل من الواحد كده بشوية وأعمل نقطة. تلتين صاد، تلتين الواحد يعني أقل من واحد بشوية. التلتين ده عبارة عن ايه؟ 6.6 أو 6.7 ملي. طيب ح في ح نفس النظام، س س شرطة صاد صاد شرطة، نفس الرسمة بتاعت النون اللي فاتت. طيب هنعمل بقى جذر 5. شوف لي جذر 5 هتطلع بكام؟ طبعا أكتر من جذر 4 بشوية، جذر 4 هتديني 2، فجذر 5 هتديني 2 وشوية، يبقى بعد الاتنين بشوية، يعني السين من بعد الاتنين بشوية كده. نعمل ايه؟ ندخل يمين 2 وشوية، ونطلع فوق 2 في الصاد، ونكتب النقطة جذر 5 و2. كون شبكة تربيعية متعامدة لحاصل الضرب الديكارتي اللي هو ح في ح، ثم اذكر الربع الذي تقع فيه النقطة ألف اللي هي 1 و2. ح في ح أو نون في نون أو صاد في صاد، الشبكة التربيعية اللي احنا لسه شايفينها من شوية. ط في ط قلنا بس اللي هي بتبقى مختلفة، اللي هي موجب وموجب بس مفيهاش سالب، إنما ح في ح اللي هي س وس شرطة صاد صاد شرطة، النظام اللي فات، وهنحط عليها 1 و2. السين 1، الزوج المرتب الواحد ده س في البداية، والاتنين دي الصاد، يبقى السين ب1، همشي 1 ناحية اليمين، صاد ب2، يبقى هطلع فوق 2، واكتب النقطة 1 و2. اتوجدت في انهي ربع؟ ده اسمه الربع الأول.
الربع اللي ناحية اليمين ده بنسميه الربع الأول، وده بيبقى العدد بتاع السين موجب والعدد بتاع الصاد فيه برضو موجب، يبقى موجب س موجب ص. طيب الربع التاني كأننا بنمشي بقى عكس عقارب الساعة، يبقى الربع الأولاني زي ما شفنا كده، التاني بعديه شماله يعني، وادي التالت وادي الرابع، كأني همشي عكس عقارب الساعة. الربع التاني ده السين فيه سالبة والصاد فيه موجبة. الربع التالت سالب سالب، يبقى الأولاني موجب موجب، والتالت اللي هو اللي في وشه ده سالب سالب، سالب س سالب ص. والربع الأخير موجب س وسالب ص. طيب هنا برضو هنمثل النقطة سالب 2 و3 ونشوفها موجودة في أنهي ربع. سالب 2 س، يبقى هنمشي في السين ناحية الشمال سالب 2 ونطلع فوق في الصاد 3. طبعا ده اسمه الربع التاني، حتى من غير ما يقول لي ارسم. لو قال لي بس يا ترى النقطة سالب 2 و3 موجودة فين، احنا عارفين موجب موجب يبقى الربع الأول، سالب سالب يبقى الربع الايه التالت، سالب موجب يعني السين سالبة والصاد موجبة يبقى في الربع التاني على طول. طب موجب وسالب، موجب س سالب صاد، واضح ان هي تطلع في الربع الرابع، س موجب وصاد سالب تديني الربع الرابع. يبقى مثلنا التلاتة في السين ونزلنا تحت سالب 1، بقت النقطة 3 وسالب 1 موجودة عندي في الربع الرابع. 0 و3، النقطة لام ب0 و3، 0 في السين يعني لسه عند الايه، عند النقطة واو اللي هي اللي في النص دي، نطلع فوق بقى 3، يبقى موجودة فين النقطة دي؟ واضح ان هي موجودة على محور صاد. ليه؟ لان السين بتاعتها ب0، ما مشيتش ولا يمين ولا شمال، انا على محور صاد على طول. طيب النقطة م ب2 و0، 2 في السين يبقى همشي 2 يمين، والصاد ب0 يعني ولا هطلع ولا هنزل، يبقى هفضل واقفة على ايه؟ على محور س. يبقى النقطة دي موجودة على محور س. ليه؟ علشان الصاد بتاعتها ب0، يبقى تبقى موجودة على محور س لو الصاد ب0، تبقى موجودة على محور صاد لو السين ب0.